Hi guys, how are you? Nasılsın? شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم بدنا نسأل بنات شو المسلسل المفضل عندهم هلا خلال شهر رمضان. جاوبي انت اول شيء. بالدم وإيش إيش. انا كم مين هيدا؟ والله مسلسل مصري. ايش ايش؟ قلت لها مين هش؟ حطت لي زرافة. شو هالزرافة؟ حلوة الزرافة. طويل. شايف ما بتحسوها واقفة على الروشة، وهون قدامنا في شط بحر، ارجينا البحر. من يسكن البحر ويحبه الناس، لونه أصفر مربع حساس. هيدا البحر يا جماعة. شو المسلسل المفضل عندك خلال شهر رمضان؟ عم بحضر مسلسل مصري بقرف اسمه أش أش أو إش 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 إش، وعم بحضر مسلسل اسمه تحت الأرض، لا تحت سابع أرض. نسيت أسامي المسلسلات. وعم بحضر نفس تاع دانييلا رحمة ومعتصم النهار. شو عم تحضري مسلسلات رمضانية؟ بالدم. شيماء نط لهونيك ونط لهون، نط لهونيك ونط لهون، يلا هيك يعني. شو المسلسلات عم تحضريها برمضان؟ ماشي. قصة حياتك بتكفي. في مسلسل تركي اسمه ابنتي، يمكن هو منه برمضان بس انه كتير حلو، بس كتير عم بحضره هلا، عم برجع اعيده بس كتير حلو. شو المسلسل عم تحضري برمضان؟ عم بحضر مسلسل بالدم، هيدا لماجي بغصن، انا بنصح كل حدا يتابعه. وعم بحضر كمان نفس لدانييلا رحمه ولمعتصم النهار. ماجي بغصن خديها تمثل معك بشي مسلسل، طوشتنا. شو المسلسلات اللي عم تحضرون برمضان؟ ولا شيء. بس؟ بس شو بسيطة. ماشي بسيطة. عم بحضر بالدم ونفس، وكان بدي احضر البطل بس ال poster تاعيته بشعة. حلو البطل، حلو، عم بحضر البطل كمان نسيته. ال poster تاعت البطل بشعة فما ححضر. انا عم بحضر بالدم. ماجي بغصن اشكرينا. مين بعد فيه؟ ايه صح. ما عم بحضر شيء، انا ما عم لحق. اليوم بدنا نسألك سؤال كتير مهم، شو عم تحضري مسلسلات برمضان؟ امبارح بلشت بالدم، اليوم صرت بالحلقة السادسة. هيدا كان كل شيء لليوم. Bye.